Combo، طق ال combo. يا عيال رح اموت، يا عيال رح اموت. GG. وش هاي؟ السلام عليكم يا حلوين. Okay شباب، شنو مقطعنا اليوم؟ راح نلعب حرب البيض، اني ورافائيل وياسين. هلا شباب. هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلون طيبين؟ المهم شباب، like، اشتراك بالقناة، المشتركين راح تلقون رابط قناة تحت بال description. يلا زين، خلينا المقطع. شفتون شباب؟ اسرع مقدمه في الحياة. يلا let's go. Okay شباب الحلوين، دخلنا ال game الاول، وان شاء الله يا شباب راح نجيدهم جلد كالعادة. شباب خلي ارتب وضعي وحبشكلات واجيكم. شباب كلكم تعرفون هاي السالفة حق تجميع الموارد وتشتري من هذا القروي اغراض وزي كذا، شوي مملة، ف let's go خلي اضبط وضعي واجيكم. شباب تقدرون تقولون رتبت وضعي نصف ترتيب، فالصراحة ابي اروح ادرعم اقتل ذا اللي بصفي، لان الصراحة ما يبشر بخير. بس ما اعتقد شباب انه 10 بلوكات تتحرر لو لا. Yep تحرر كلش تمام. Okay السلام عليكم، شلونك؟ هي هورا لعيب لعيب. لا قتلني يا عيال. شباب والله شكله قوي هذا. Oh my God، خلي اروح له. يا الله يا الله اقدر اقتله. تعال يا ورع، تعال يا ورع. اخيرا مات شباب. Okay للبيض، البيض على طول، البيض على طول. Okay bye bye البيض. ناكل لنا golden apple لو ما يحتاج لانه مفسخ هو الحين ما عنده دروع. السلام عليكم. والله عنده دروع، والله عنده دروع. من وين جايب لك؟ من وين جايب لك الدروع يا ورع؟ من وين جايب لك الدروع؟ والله شباب شكله مشتري kit هذا الورع. Okay حلو، هسه خل oh my God البيضات طايره يا شباب، البيضات دا يطيرون واحدة ورا الثانية. والله يا شباب. Okay هذا منو ال yellow؟ منو ال yellow؟ رافائيل انت ال yellow؟ لا لا مو انت. Okay خل نروح له، خل نروح لرافائيل. Okay مو رافائيل هذا، اقصد اروح لل yellow. Let's go. يا رب يا رب ما اوقع. شباب تخيلون اوقعوا انكم شباب. هسه احذف قناتي اذا اوقع. هسه اذا وقعت احذف قناتي. لا كذب شباب، شنو احذف قناتي؟ والله ما احذفها، لو ايش يصير ما احذف قناتي. Okay خلاص نقول bye bye لل yellow، خليني اروح اقتله. ها اصلا طارت هي البيضة مالته. حلو حلو. السلام عليكم ستيفي، شلونك؟ نورت نورت ستيفي نورت. خلي شباب ناخذ لنا شو اسمه بلوكات. خلي اروح اشيل ستيفي. والله شكله شباب لعيب. ستيفي شكله لعيب شباب، والله يخوف يعني. Okay okay let's go let's go. يلا خليه يقتله شباب، خليه يقتله ستيفي. مغلف السرير، مغلف البيضة وحبشكلات. هي مو هنا، مو من هنا. شو سالفتك ابو المول؟ ها ما عنده بيضة. والله اني ورع يا عيال. ما عنده بيضة يا عيال، ورايح ابي اكسر البيضة مالته. والله اني كفو. Okay خلي okay تمام بلوكات. يلا اللي بعده. Orange full armor iron. منو هذا؟ كذاب ياسين، حاول توقع، حاول توقع. هذا منو؟ رافائيل هذا، رافائيل. ليش ما تقدر تحكي؟ طيب سوي لك طريق للنص يا اخي، وش اسوي انا الحين؟ ابقى انتظرك حتى yep اعرف راح اسوي team وياه بس. Okay شباب، okay ما عليكم. ندمان كيوب كرافت يا اخي. يا شباب بالمناسبة ما وقعنا شيء على 30,000، فصراحة ما بدي اسوي هذول يعني الحركات team شغل hack حتى ما تروح علي الرتبة، عرفت شلون؟ ف yep صدق؟ دقيقة دقيقة جايك جايك. Okay ناكل لنا golden apple شباب. ال yellow العيال صارت في بس noob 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 noob. خلي اروح له، هو ماخذ علينا ال high ground. والله شيت علي. يا افزع لي يا رافائيل، افزع لي يا noob يا noob. والله جلدنا اثنيناتنا يا عيال. شباب والله شكلي راح اروح ادرعم للنص ثاني، ما ادرعم اقصد اروح للنص حتى اضبط وضعي شباب، لان هذا ال yellow شكله ما يبشر بخير، عرفت شلون؟ فخليه ا load اسوي ضبط وضعي مثل ما ضبط ال yellow وضعه. خلاص ها هي يا عيال. يا عيال حصلت. امير راح يجيك بنفسجي. امير منو راح يجي؟ راح البيضتي بنفسجي. Yep yep yep. عادي عادي عادي، مو مشكلة مو مشكلة. خلي ارتب وضعي شباب. Okay safe diamond. Okay نشتري شباب. Okay chest plate، بنطلون. Okay ماكو شخص اجاني. حلوين عادي شباب، حتى لو بيضتي راحت مو مشكلة، اهم شيء ان احنا ما نموت، عرفت شلون؟ Let's go. Okay حلو حلو حلو. روح شيل البيضة حقه شباب. البيضة مالتي شنو؟ اني شنو؟ اني شنو؟ اني الازرق، الازرق هاي blue. هاي البيضة مالتي، خلي اروح شباب احميها. احميها احسن لي. والله شكلي راح اروح احمي بيضتي احسن لي يا شباب. Okay جاني هو؟ لا هو الحين ي loot في الجوم. Okay مو مشكلة مو مشكلة يا عيال، اروح احمي بيضتي خلاص. Okay هسه ما يقدرون علي مستحيل. ذاك حتى ال yellow اللي full diamond ما اعتقد، او full iron اقصد، ما يقدر يسوي لي اي شيء يا عيال. روح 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 روح، ما شافك ما شافك. yep راح اروح على غدرة، راح اروح على غدرة والله يعني. شافك. عادي اقدر عادي. شيء يلا اخذر. السلام عليكم. والله راح يوقعني يا عيال، راح يوقعني راح يوقعني راح يوقعني راح يوقعني. okay قتلته. حلو. هسه بقى هو وانا وين جزيرته هنا. okay رايح له بس ما يكون مغلفه obsidian اهم شيء. لا تمام. روح من هني بيضته مو obsidian بس يعني كلها جاتها مغلفه بال يعني اشتري pickaxe. okay راح اشتري لا مو pickaxe، مو pickaxe. okay pickaxe حق 10 diamond. خلاص شباب شلون هسه، بس اهم شيء لا يوقعني شباب. والله انك دروعي كلش غالية. شافني هو الورع بس ما عليكم شباب. okay خليه يجي. ابني خليه يجي. اصعد له من فوق. والله خوش فكرة، والله خوش فكرة. يجي يوقعك، ما عندها block. وقع السمك، وقع السمك شباب يعني. والله noob يا عيال، ما noob. okay خلينا نسوي زي كذا. okay يلا شيل البيضة. okay bye bye البيضة. حلو السلام عليكم. هي وينه ياسين؟ طلع. okay بقيت اني واستاذ رافائيل. يلا رافائيل اتحداك تجيني للنص، 1 ضد 1 للنص بالنص. يلا full armor diamond. رافائيل اسمع لا شباب، رافائيل يا noob. bye bye رافائيل يا noob. خلي اكل golden apple. والله يا رافائيل تعال النص خلي ادبك، تعال النص خلي ادبك. والله نكبتني يا رافائيل. روح yep راح اروح لها. okay يا رافائيل. ها تشيل بيضتي؟ يلا قل bye bye بيضتك. ها حلو. يلا وينك هسه؟ okay شفتك. تعال للنص، تعال PvP قتال. تعال للنص يا ورا خلي ادبك بس يكون عندك bow ينكبني يا عيال. يعني دروع. تعال ما يهمني مو غش هذا يتسمى، هذا ما يسمى غش. يلا تعال رافائيل هنا شوف تعال. ايش يسوي هذا؟ شكله راح يروح يجمع diamond. يلا تعال يلا روح. okay شباب رافائيل دا يجي، رافائيل دا يجي. تعال يلا انزل لي، انزل يا ورع. اي كفو يا ورع. تعال يلا bye bye. GG. okay شباب الحين دخلنا ال game الثاني في map اسمه desert، او الصراحة شباب اعتقد الصحراء. المهم يلا هذا شباب الحين خربت وضعنا وحبشكلات ونجمع دروع ونديكم. يلا 3 2 1. oh my god. okay شباب الحين دخلنا شنو دخلنا؟ خلاص رتبت وضعي كل شيء. شباب بشرفكم شفتون احد يوقع زي هاي الوقعة؟ بشرفكم شباب يعني والله شباب يعني والله ما ادري ايش سالفتي يعني اليوم. يعني وقع حق صدق حق جماعة ما noob، حق اليكس، حق ستيف، مو حق امير يا عيال. والله اني ورع. خليني اروح ادرع مال هذا الورع. ها السلام عليكم. ها خليني اكل لك golden apple اول. ما عليك والله ما عليك، ما ينفع والله ما ينفع تغلف لك البيض، والله ما ينفعك. يلا bye bye يا اخي. والله مساكين هذول ما بيعرفون يلعبون شباب، انا هم ما بعرف العب شوية. okay هسه خلينا نروح لهذا، بس والله هذا شكله مضبطها مرة شباب. ما ادري ليش كلهم مضبطين وضعهم. شوفوا يا عيال يعني شوف هذا شو مسوي، chest plate chain، بنطلون chain. هذا من راح يجي؟ اكو شخص راح يجي هذا بالغدره. okay خلي اخذ لي شوي diamond من هنا. حلو okay راح اروح اتشيله، احاول شباب احاول، مجرد محاولة يعني، عرفت شلون؟ فخلي اصعد بهذا الشكل احاول. okay شباب اذا شلناه يعتبر انجاز. خلي اكل لي golden apple، انزل من هنا على الاول. تعال والله مضبط وضع تضبيط يا عيال، والله مضبط وضع تضبيط يا عيال. والله صعب مرة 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 والله قتلني. okay ياسين اصبر خليني اجي وياك، اصبر شباب لان هذا الشكله شوي قوي. okay طب عليه اكثر من واحد. اوه وقع. شيل البيضة مالته. حلو كفو. هذا منو شباب؟ ابتعدوا شباب لا تتبندوا. والله شباب شكلنا راح نتبند. اشرد. والله شكلنا راح نتبند الثلاثة يا عيال. oh my god. يلا يا عيال هجوم روحوا تشيلوا البيضة حق ال grey. هنا هذا ال orange ما في، هذا شنو هذا؟ يلا روحوا. السلام عليكم. لا اسف. اسف. يلا روح كفو رافائيل. شلت البيضة حق شنو اسمه ال grey. هاي ورا هلا. اسف رافائيل، اسف. اعمل نفسك ميت، يا ورع. شباب ال grey شال بيضتي. شباب. هنا ال grey. هاي جزيرتي يا عيال، وين جزيرتي يا عيال؟ والله ما ادري. الجزيرة هاي، ايدك علي. تعال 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 تعال. okay اسف اسف. شفته شفته يا عيال، تعالوا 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 كلكم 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 يا عيال. انا عندي full armor. hacker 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 يا عيال، هاكر. اوه حلو حلو، قتلته قتلته. امير اسدك. لا لا ياسين والله، ياسين والله رفعت قلوب، ياسين والله رفعت قلوب، والله ياسين رفعت قلوب. خل اروح اضبط وضعي، خل اروح اشيل بيضتك. وين بيضتك؟ هنا. خليني اروح اشيل. راح اشيل بيضتي والله، راح اشيلها والله. لا باظت ياسين، راحت يا عيال. okay يلا شباب هسه كلكم تعالوا للنص. تعال اذا كنت رجال، اذا رجال تعال للنص، اذا رجال للنص يا عيال، للنص كلكم في النص، كلكم كلكم كلكم. شباب هسه نبدا ال round الاول. شوف دقيقة يا عيال، ال round الاول اني وياسين 007. okay اي مثلا انت. السلام عليكم. هلا هلا هلا. يلا ال round شباب، بما ان اني وياسين يعني تقريبا الدروع متشابهة، فاني وياه واحد ضد واحد. يلا let's go. 3 2 1 صلاة. ياسين ياسين. اوه سيف iron، سيف iron يا عيال، سيف iron. ال combo، طقت ال combo يا عيال. رحمود يا عيال، رحمود GG. وش هاي الصرخة يا ورع؟ oh my God. يلا رفايل هسه دورك. رفايل راح يضبط نفسه يعني. رفايل لا خلاص يا رفايل، وينه وينه؟ قل لي وينه. شفتك يا ورع، شفتك يا ورع يا رفايل. بس والله يعني اذا توقعني والله اطردك، اطردك من ماستر كرافت، اطردك من ماستر. oh my God، مفول iron، مفول iron شباب، مفول iron. تعال تعال بس اذا تقتلني. سلام عليكم. لا هذا تعال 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 تعال. هي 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 هي. okay شوف الحين هنا وصلنا هاي المقطع. اتمنى عجبكم المقطع، عجبكم المقطع استخدموا like، اشتراك بالقناة المشتركين. وبس شباب اتمنى عجبكم like like like، اشتراك بالقناة المشتركين. راح تلقون رابط قناة تحت ال description. وبس مع السلامة، bye bye شباب، bye bye.